اليوم متابعي قناة سكويلا طب ان شاء الله. بالنسبة للناس ديال دوزيام اني كوليج غادي نديرو باج 60 في اتنسيل مات دوزيام اني كوليج. اذا كوشي لا بون ريبونس. هذا هو شنو تقديم للدرس ديال لا بويسونس. اذا نحاولوا اننا نستافدو هنا، من بعد نمشيو نديرو الكور ديال لا بويسونس. اذا فاصل ثم نواصل. اذا عدنا لكم اصدقاء ديالي. اذا قالوا لنا كوشي لا بون ريبونس، عطاونا لو برودوي الجداء 3 فوا 3 فوا 3 اي ايكال ا. اذا هاد الجداء 3 في 3 في 3 يساوي كم؟ واش 9؟ واش 333؟ واش 27؟ اذا باش نعرف انا خاصني نجري العمليه ديالي. اذا بما ان عندي غير الضرب وحده، اذا ندير هاد الحساب من اليسار لليمين. اذا 3 في 3 كتعطيني 9، 9 في 3 كتعطيني 27. اذا بون ريبونس ديالي هو 27. اذا هذا هو الجواب صحيح، هادو خطأ. اذا نمشي للسؤال رقم 2. اذا بالنسبه اللي ما شافش الدرس ديال لونغل دان تريونغل غادي يطلع لكم الفوق. اذا لا بويسونس دو 10، لا بويسونس دو باز 10 اي ديكسبوزون 3 اي. اذا ملي كنقول لا باز و ليكسبوزون يعني كنعني لو 10 هي لا باز، هي القاعده، و ليكسبوزون هو الاس. اذا 10 لا باز اكسبوزون 3 هي 10 في اكسبونسيون 3. هادي كتساوي لي شحال؟ يعني كتساوي لي واحد وشحال من عدد الاصفار؟ 3. 1 2 3. اذا كتساوي لا بون ريبونس هي ا. اذا هذا هو الجواب الصحيح، ماشي هذا. مزيان، نمشي السؤال اللي من موراه. لو فوليوم دان كوب داري 5. لو فوليوم دان كوب داري 5. اذا شحال كوب؟ هما قالوا لنا لو فوليوم ديال لو فوليوم داغي لو كوب. ملي قالوا لي كوب يعني اكسبوزون 3 اغي دو 5 يعني لا باز هي لو 5. اذا هذا هو لا بون ريبونس. برافو. اذا هذا نو وهذا نو. صافي. اذا هنا لو كوب هو ا اكسبوزون 3 كنسميوه كوب، يعني كنحسبوا الحجم اس 3. اغي 5 يعني هو لا باز ديالو 5. مزيان، تمشي كيستيون اللي من موراه. اذا لا كيستيون 4 قالوا لينا 370 الف اي ايكال كوا. اذا هاد 370 الف شنو كتساوي لينا؟ هو 37 في الف، هو 0.10، هو 7.3. اذا هادي شحال غتعطيني الخارج؟ هادي غتعطيني الخارج هي 37 وغنضيف ليها 3 ديال الاصفار، وهادي ما كتساويش هادي. اذا لا ريبونس ماشي هي هادي. هنايا عندي 0.370 الا ضربتها في 10، اذا الفاصلة غتنتقل جهة اليمين برقم 1 وغيولي هو 3.70. وهذا ماشي هو بون ريبونس ديالي. اذا نتا هذا ماشي لا بون ريبونس. هنا عندي 3.7 الا ضربتها في شحال من صفر هنايا عندي 5 ديال الاصفار. اذا الفاصلة غتنتقل ب5 ديال الاصفار تولي 37. هنا 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. اذا هذا هو لا بون ريبونس. تري بيان. اذا نمشي ليكزيرسيس 5. 0.0064 اي ايكال ا. اذا هاد العدد 0.0064 كيساوي شحال؟ واش 64 على 100؟ واش 64 على 10000؟ واش 64 على 1000؟ اذا باش نبينوها مزيان نبينوها، اذا الا درنا مثلا 1 على 10 شحال كيساوي ليا؟ كيساوي ليا 0.1. اذا لاحظوا منين قسمت انا على 10 اذا درت عدد واحد ورا الفاصلة. هنايا شحال من عدد من ورا الفاصلة؟ اذا 4. اش خاصني ندير؟ خاصني نقسم على 10,000. اذا لا بون ريبونس ديالي هو بي، يعني ندير بعض الاصفار خاص يكونوا عندي
هنا ضربوها قسموها على ألف، يعني واحد جوج واحد جوج ثلاثة ربعة. إذا ربعة ديال الأصفار هما عدد ديال الأرقام اللي عندي. إذا هذا هو لا بون ريبونس، وهادو فوق. مزيان. إذا نشوفو هاد جوج تمارين اللي متبقين لينا، اللي عندنا هنايا لو نومبر لو بلو بروش دو برودوي. إذا شنو هو الرقم اللي أقرب لهاد العدد هذا، باش غادي نعرفو؟ يكفيني أنني نضرب 64 مضروبة في 3. إذا إلا درت 64 في 3 أولا 64 في 4، خاصني نضربو في 4. إذا أنا باش نديرو الأقرب غنديرو 64 مضروبة في 4 باش نشوفو شكون اللي أقرب. إذا 4 في 4 16، 6 يبقى 1، 24 25. إذا هنايا أنا ضفت 0.1 وحصلت على 256. إذا في نظركم هنايا شكون اللي يكون قريب؟ ما غاديش يكون 260 لأننا مازال ما وصلناش، و 250 يقد يكون 240 250. إذا اش غادي نديرو؟ غادي نضربو في 4، يعني بحال اللي غادي نضربو هنايا في 10. نضربو غير في 3، نعاودو نضربو في 3 اش غتعطينا 64 فوق 3 هي جوج، بقى 1 18 19. إذا أقرب عدد في نظركم فينا هو اللي غادي يكون؟ يعني غادي يكون هو 240. إذا 240 غادي يكون قريب إلا درنا حنايا 3، ولكن حنا عندنا 3.9 غادي يكون 250 هو أقرب عدد. علاش؟ لأن فاش ضربنا في 3 وفاش ضربنا 4 شوفوا الانترفال شحال كاين، يعني كبير بزاف. يعني 4 قريبة لأن 3.9 قريبة ل4، إذا نتا العدد قريب ل 250. مزيان. إذا لا بون ريبونس هو هذا، ماشي هو هذا وماشي هو الآخر. إذا هنا قالوا لي لو نيميرو لو بلو بروش دو برودوي. إذا نفس الشيء هنا باش غادي نحسب 0.99 بحال اللي غادي نضربها في 1. إلا ضربتها في 1 كتعطيني شحال؟ إذا هنا ما وصلش 30، هنا 32. حنا عندنا 234 ميمكنناش نوصلو 32. هنا 230 ما تكونش، وغتكون 234. لا ما تكونش 38 لأننا هنا كون درنا مضروبة في 1 غتعطينا 234. إذا لا بون ريبونس ديالنا هو 232 ماشي 230 وماشي 238. إذا كنتمنى أن الشرح كان مفهوم. موعدنا في الدرس القادم إن شاء الله اللي هو لا بويسونس. خاصكم تركزوا معنا مزيان، وأنا ناديت باش نديرو واحد شرح مبسط اللي بغى يدخل عندنا الجروب ويعلمنا. إذا تبارك الله عليكم، وفقكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.